حبايبي وحبايب الاسكوله في كل مكان، اهلا بيكم. ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هناخد يونت 6. Let's go shopping. Let's go shopping. Let's go shopping. عايزاكم تركزوا معايا النهارده عشان هتكون في مسابقه جميله قوي بينكم وبين نقنق وتوت. ركزوا عشان احنا هنشوف مين فيكم اللي هيبقى الاشطر. أول كلمة معانا النهاردة repeat after me. cab. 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 طبعا الدنيا لما بتبقى حر والشمس طالعة كلنا لازم نلبس كاب عشان يحمينا من أشعة الشمس. repeat after me. cab. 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 جينا الصبح فتحنا الشباك لقينا الجو برد، ينفع ننزل كده من غير جاكيت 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 جاكيت. كلنا بنحرص في الأيام اللي بيبقى الجو فيها برد وسقعة إن احنا نلبس جاكيت عشان يحمينا من البرودة، عشان ما ناخدش برد. يبقى repeat after me. جاكيت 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 cap cap cap. And what are these? Shoes. shoes shoes. ينفع حد فينا يخرج من البيت من غير ما يلبس الشوز؟ shoes shoes shoes. repeat after me from the beginning. cap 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 jacket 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 shoes shoes shoes. الصيف جه والجو أصبح حر، ينفع نلبس بنطلون ويحررنا ولا نلبس shorts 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 shorts. يبقى from the beginning. cap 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 jacket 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 shoes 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 shorts shorts shorts. البنانيت الحلوين، ايه اللي ممكن نلبسه عشان يخلينا كده شكلنا حلو وجميل؟ يبقى احنا محتاجين skirt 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 skirt. So repeat after me. cap cap jacket jacket shoes shoes shorts shorts skirt skirt. رجعنا تاني لقينا الجو برد، ينفع نلبس الجاكيت كده من غير حاجة تحته؟ هنبقى محتاجين ايه؟ sweater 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 sweater. sweater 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 sweater. رجع الجو بقى حر تاني والصيف جه، نلبس ايه؟ sweater ولا t-shirt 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 t-shirt. يبقى repeat after me from the beginning. cap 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 jacket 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 shoes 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 shorts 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 skirt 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 sweater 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 t-shirt t-shirt t-shirt. معانا آخر بيس النهاردة في البيس اللي احنا خدناها، بيس مهمة جدا ما ينفعش ان احنا نستغنى عنها. بنلبسها في الشتاء وبنلبسها في الصيف بس تكون خفيفة شوية. pants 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 pants. يبقى repeat after me again. cap cap
ك ك cap ك ك cap ها jacket jacket ج ج jacket ج ج jacket ها shorts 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 shoes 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 skirt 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 sweater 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 t-shirt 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 pants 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 p p pants p p pants. So let's play. Huh? What's this? What's this? Huh? A cap. Good job. And what are these? Good job, Yasin. Shoes. And what's this? Good job, Habiba. A jacket. And what are these? Good job, ya Yusuf. Shorts. And what's this? Good job, ya Lojain. A skirt. And what this? A t-shirt. Good job, ya Ahmed. And what this? Good job, ya Adam. A sweater. The last one. And what are these? Good job. Pants. يبقى repeat after me again. Cap. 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 Jacket. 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 Shoes. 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 Shorts. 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 Skirt. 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 Sweater. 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 T-shirt. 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 Pants. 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 دلوقتي معادنا مع معاد المسابقة اللي احنا قلنا عليها في الأول. أول حاجة وحشتني يا توت وانت كمان. دلوقتي عندنا مسابقة حلوة خالص. الأول هنشوف البيكتشر من الوردز اللي احنا خدناها وهنشوف مين فيكم هيقولها الأول، انت ولا أصحابنا الشطار اللي في البيت؟ أكيد أنا. أكيد انت؟ هنشوف يا توت. طيب معانا أول بيكتشر هنوبس. Good job يا توت. excellent. أنا برضه سامعة أصحابنا الشطار بيقولوها كاب. طيب احنا زي ما قلنا يا توت الكاب ده بنلبسه in winter ولا in summer؟ summer. in summer. good job. طيب تاني picture. jacket. in winter or in summer؟ winter. in winter. شطارة. عشان تلبسه في السمر هتتحري يا توت وتاخد برد هيخليك مش هتعرف تتحرك خالص. طيب البيكتشر التانية ايه؟ what are these؟ اصحابنا الحلوين what are these؟ انا سمعتهم على فكرة shoes. شطار. بس اصحابنا الحلوين هم اللي قالوا قبلك يا توت. شطار. بعد كده what are these؟ excellent يا اصحابنا. شطار خالص. عرفت يا توت what are these؟ لا shorts. مش انت لما بتروح البحر بتلبس شورتس؟ يبقى بنلبسه في in winter or in summer؟ summer. in summer. good job. what this؟ البنات الحلوين يقولوا لنا what this؟ skirt. مش هم اللي كانوا يقولوا يا توت مش انت. شاطر يا توت. نسقف لتوت سقفة كبيرة خالص. skirt. اللي بعدها what this؟ اصحابنا بقى بيقولوا يا توت ما تقولش انت.
good job. sweater. نسأل توت بقى. السويتر بنلبسه in winter ولا in summer؟ in winter. good job. ها بعد كده ها what's this؟ ها pants. ها pants. no t-shirt مش pants. ها طيب اصحابنا الحلوين يقولوا لنا التيشيرت بنلبسه in winter ولا in summer؟ هما اللي يقولوا يا توت اسكت. ها سمعتوهم؟ in summer. good job. طيب آخر حاجة what are these؟ قول يا توت. pants. excellent. البانتس بنلبسه في الوينتر ولا in summer؟ في الوينتر. وممكن ساعات تلبسه في السمر بس يكون خفيف شوية مش تقيل. وبكده تكون حلقتنا النهارده خلصت. أتمنى تكون الحلقة عجبتكم. ما تنسوش لايك شير and subscribe. see you soon. باي. هي الحلقة خلصت. شكرا لكل اصحابنا اللي بيعلقوا على الحلقات. ولو عجبتك الحلقة اعمل لايك واشترك في القناة واعمل شير الحلقة مع اصحابك. ويلا سلام.